أصدقائي أهلا بكم. لو شاشتك اتكسرت وعايز تروح تغيرها وهتدفع مبلغ كبير، استنى الفيديو ده هعلمك ازاي تغيرها بنفسك وبأدوات بسيطة جدا. المهم عايزك تركز معايا كويس عشان كل ثانية في الفيديو مهمة جدا. أول حاجة تسمي الله، وزي ما حضرتك شفت هنشيل درج الشريحة. الشاشة قدام حضرتك متكسرة جدا. طبعا هنبدأ بالظهر بتاعنا ونجيب الاستشوار إذا كان موجود أو الهوت إير حسب المتوفر مع حضرتك، وتدفي واحدة واحدة خالص لحد ما تحس إن اللزق قرب يفك معاك. وبعد كده هنجيب سلاح قطر ونيجي على طرف الموبايل نحاول إن احنا نفتح مجال عشان نعرف نشيل الضغط. خليك حريص جدا وما تستعجلش، واحدة واحدة كده تمرر القطر من الزاوية بحيث بعيد عن الفلاتات وعن اي حاجة ممكن تأذي الموبايل. الظهر ده طري، فمجرد ما انت بتفتح له مجال هتلاقيه بيطلع معاك بمنتهى السهولة، زي ما انت شايف مرن خالص ويتفك بكل سهولة. تمام لحد كده، ومش عايزك تقلق، انا معاك لحد ما تغير الشاشة بنفسك. الموضوع بسيط ومش مستاهل قلق اساسا. خلاص فكينا الظهر بفضل الله، نبدأ نخش على المرحلة اللي بعد كده، وهي مرحلة فك المسامير. هنجيب المفك الجميل بتاعنا وبعد كده نبدأ نفك المسامير كلها زي ما حضرتك هتشوف دلوقتي. وهتكون زهقت، انا معاك لحد ما نغير الشاشة سوا. فكينا المسامير بتاعتنا، نبدأ بقى ان احنا نشيل الشاسيه من الشاشة. بس الاول نخلي المسامير كلها في جنب عشان هنستخدمها تاني طبعا. وبعدين هنجيب الفتاحة بتاعتنا او اي حاجة بلاستيك، بس انا طبعا بستخدم الفتاحة، ونمررها زي ما حضرتك شايف كده حوالين الشاسيه والشاشة في فريم. بتمررها لحد ما تلاقي الجزء الخلفي طلع مع حضرتك. مجرد ما بتنتهي من فك المسامير بتلاقي الجزء ده طلع معاك بمنتهى السهولة، مش محتاج اي مجهود خالص. تمام. احنا كده خلاص فكينا الجزء الخلفي. اول حاجة طبعا هنعملها زي ما انت حضرتك عارف، بنشيل سوكت البطارية. وليه بنشيل سوكت البطارية قبل ما نشتغل خالص؟ بحيث ان احنا نفصل الطاقة نهائي عن الموبايل عشان ما نبوظش حاجة. وبعد كده زرار الباور اللي حضرتك شايفه برضو بنشيله، وبنفك السوكتات بتاعة الفلاتات، فلاتة الشاشة وفلاتة الشحن بنفكها بحيث ان احنا البوردة تطلع. ونيجي بقى لأهم خطوة في الشغل كله، فك البطارية. هتجيب القطر بتاعك وتحاول ترفع اللزقة اللي انت شايفها دي هتمسك منها البطارية عشان تطلعها، لأن تحتها طبعا فلاتة الشاشة، والبطارية لو ما اتشالتش صح حضرتك هتكون هتبوظ الدنيا. بص كده، شايف الكيسة اللي أنا شلتها دي؟ بترفعها كده من الجنب يمين وشمال وتقوم حاططهم تحت إيدك، وبعد كده تقوم رافع البطارية تمسكها من البلاستيكية بتاعتها دي وتشدها كده، هتلاقي البطارية طلعت معاك بمنتهى السهولة خالص. خلي بالك من المرحلة دي كويس جدا عشان ما تبوظش البطارية وتدخل نفسك في مشاكل انت في غنى عنها. تمام. احنا دلوقتي خلاص الحمد لله شلنا البطارية. نرفع بقى الكيسة ديت، خلاص يعتبر ملهاش لازمة ومش هركبها تاني أصلا، عشان لو حد جه يشتغل في الموبايل تاني هتبوظ له الدنيا وممكن البطارية تبوظ منه. خلاص هانت يا باشمهندس، قربنا نخلص اهو. وترفع بقى وتفك الفلاتات كلها زي ما انت شايف كده. خد بالك الشاشة كده بقت حرة معاك. مجرد ما احنا نسخن على الشاشة من فوق، وانا بفضل اللي احنا نسخن عليها بحيث ان هي تطلع معانا بسهولة، ما تقعدش تطلع فرافيت ازاز كتير وتقرفنا بقى في التنظيف كمان. بنفس سلاح القطر هنجيب برضو من الزاوية من الطرف من تحت كده ونحاول نرفع بس كده، ندي مجال للشاشة اللي هي تطلع معانا بسهولة. طبعا احنا سخنا، واخد بالك التسخين بيسهل علينا. جبنا الفتاحة بعد ما رفعنا بسلاح القطر نمررها شوية بشوية، هنلاقي الشاشة بتطلع معانا وما عندناش أي مشكلة نهائي. هأكد عليك تاني، لازم تكون حساس وتكون تحس بالحاجة اللي انت بتشتغل فيها واحدة واحدة، ما تزهقش. احنا خلاص قربنا نخلص يا بطل. بإذن الله انت كده خلاص خدت
خدت شوط كبير في ان انت تغيرها بنفسك. تمام. كده وصلنا خلاص لان احنا طبعا دي اللي احنا قلنا هنشيلها، ملهاش لازمة، مش هنركبها تاني عشان ما تقرفش الفني اللي هيشتغل في الجهاز تاني بعد كده. جه دور التنظيف. طبعا احنا لما سخنا على الشاشة طلعناها يعتبر كويسة وما سابتش فرفيت ازاز كتير، فاحنا يا دوبك بننضف كده بحيث ان احنا الشاشة الجديدة تطبع كويس على الجهاز. ودي الشاشة الجديدة بتاعتنا. وفي نقطة برضو عايز انبهك ليها، الشاشة قبل ما تحط عليها اي لزق بتجربها كويس، علشان لو حطيت عليها لزق مش هتعرف تغيرها لو فيها مشكلة. انا مجرب الشاشة دي تمام وهي كانت زي الفل، بسم الله ما شاء الله. نبدأ بقى نحط اللزق بتاعنا على أطراف الشاشة، وخلي بالك علشان في مكان الحساس ما تحطش عليه لزق يعمل لك مشكلة بعد ما تقفل الموبايل. حطيت على لزق على الأطراف كده على الشاشة زي ما انت شايف. وبعد كده نحط بقى الشاشة بتاعتنا على الشاسيه وتركبها كده واحدة واحدة، ما انتش مستعجل. تبدأ كده من تحت لفوق، من تحت كده يا دوبك كده سندة بسيطة على الشاسيه وانت بتركبها، سندة بسيطة هتلاقيها ركبت معاك وطبقت معاك زي الفل. وبعد كده بقى خلاص اللي جاي كله سهل جدا، ما فيهوش اي مشكلة. ان انت هتركب بقى السوكيتات بتاع الفلاتة بتاعت الشاشة، في فلاتة الشحن اللي تحت والفلاتين اللي انت شايفهم دول. دي فلاتة الشحن اهي بنركبها، خد بالك. وبعد كده بنركب خلاص احنا الفلاتات ركبناها، نركب بقى ايه الحاجة بتاعتنا بقى اللي احنا فكيناها اول حاجة دي، بنركبها تاني ونركب البطارية بتاعتنا وخلاص. ركبنا السوكيتات وركبنا البطارية، نبدأ نقفل جهازنا بقى الجميل. احنا كده خلاص يعتبر يا بطل انت كده غيرت الشاشة ومفيش اي مشكلة. تركب الشاسيه بتاعك بقى، الظهر اللي هو الجزء التاني بتاع الشاسيه وتركبه يركب معاك بسهولة. وتخلي بالك من فلات الباور أو زرار الباور اللي تتأكد منه اللي هو راكب كويس. وبعد كده تجيب مساميرك ترك ترك ترك، تلاقي خلاص كل حاجة تمام. والظهر دي برضو هتحط عليها لزق بسيط لو هي مفيهاش. هي أنا شايفها عندي كانت فيها لزق كويس، ما فكانش مش سهل إن أنا أحط عليها لزق تاني. خلاص وتقفل كده دنيتك، وانت كده غيرت الشاشة يا بطل. ويعني يا رب أكون قدرت أساعدك النهاردة وأفيدك إن أنت تغيرها بنفسك في بيتك لو أنت مش عايز تكلف نفسك تكلفة عالية. أنا كده خلصت. لو عندك أي سؤال اكتبه في كومنت وإن شاء الله أرد عليك. وما تنساش تشير الفيديو عشان غيرك يستفاد. ولو الفيديو عجبك ادينا لايك جميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.